الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم النبيين
الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. التكبير. عظمة القرآن. شيخ محمود كمال نجار مدرسة علوم القرآن. ما شاء الله حبيبي، أحسنت وأجملت، بارك الله في صوتك. بارك الله في علمك يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. نعرہ تکبیر. عظمت قرآن، مقام قرآن، شان محمد مصطفیٰ، شان محمد مصطفیٰ. قادیانیت، قادیانیت، مرزائیوں پہ لعنت، مرزائیوں پہ لعنت. نعرہ تکبیر. رہبرو رہنما مصطفیٰ، رہبرو رہنما اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله ما شاء الله. الله وأعد لهم أجرا كريما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم بارك الله في كمالك يا كمال. بارك الله في عمرك. هذا الصوت العذب الذي يذيب القلوب. ما شاء الله شيخ احسنت علم على الله. وأعد لهم أجرا كريما. صوت من الجنة. ما شاء الله. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
محمود कमाल नज्जार साहब بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله شيخ صوتك محمود كما أنت محمود بارك الله كأنه هو. ما شاء الله بارك الله نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے تکبیر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ملګرو شیخ یو څو اشعار وایي تاسو دا په مینه سره واورئ جمع بامنم تکو د دې شو هيئت کې جمع یو ځای عربو سره د اشعار وایي عربي کې شهادت مفتی سے دوام جمع اجتماعي د قرآن اجتماع چې چا دعا قبليږي هر کس خپل حاجت نو غواړي ډېر کسانو مونږ ته د دعا ویلې دي ان شاء الله خير
الخلق كلهم مولاي